أسوأ 3 لعيبة في مباراة الأهلي وبورتو من خلال حبيبنا الذكاء الاصطناعي. بقول لك إيه، المركز الأول هيبقى مفاجأة. في المركز الثالث الراجل بيختار محمد مجدي قفشه. محمد قفشه 5.5/10. الأداء لم يظهر بالفعالية الهجومية المنتظرة منه، وفقد الكرة في مناطق خطيرة أكتر من مرة، لم يقدم الدعم الكافي للمهاجمين، وتأثيره الهجومي محدود. أما بقى المركز الثاني كان أحمد رمضان بيكهام. أحمد رمضان بيكهام 5/10. كان عنده مشاكل في التغطية الدفاعية والتعامل مع سرعة مهاجمي بورتو، تسبب في بعض الثغرات اللي استغلها الخصم، وكان عنده أخطاء دفاعية متكررة. والآن مع المفاجأة الكبرى. المركز الأول في الصدارة محمد الشناوي. اعتقد ان البتاع ده هو اللي كان السبب في اللي حصل ده. محمد الشناوي 5/10. اهتزت شباكه 4 مرات، رغم ان في اهداف من بورتو كانت صعبة، لكن كان في لقطات يقدر يتصرف فيها بشكل افضل، غير موفق في التصديات. وفي الاخر ده كان رأي الذكاء الاصطناعي. المهم رأيك انت، قول لنا من رأيك مين اسوأ 3 لعيبة في الاهلي شاركوا في مباراة بورتو. يا اخي بحبك بحبك بحبك.